ياسمينة et comme promis اليوم جيتكم la première vidéo ديال لا سيري ديالنا الجديدة من القلب للقلب Heart to Heart. واليوم غادي نبداو بلو بروميير سوجي ديالنا اللي هو لا فامي. كنعرفوا bien sûr l'importance de la famille في la société, هي le noyau, l'essence même de la société. Et on va aborder ce sujet disons على حسب l'ordre chronologique de la constitution de la famille, c'est-à-dire في الاول d'abord la décision ديال le mariage ou في الاول la vie de couple ملي كيكون غير le mari et la femme, et après ملي كيجيو الوليدات le rôle ديال les parents envers الوليدات, ومن بعد العكس le rôle ديال les enfants envers leurs parents. ولكن باش ما نطولش عليكم جو بونس كو غادي نقسم هذا ليبيزود ان 3 بارتي, وكل بارتي غادي تهضر على مرحله من هذه المراحل. دونك اليوم غادي نهضروا على لا ديسيجن دو مارياج اي لا في دو كوبل. Il faut savoir من le côté الديني انه la constitution d'une famille هو جهاد, un effort du cœur, du corps et de l'intelligence في le quotidien. ملي تنقول جهاد ما تنقولش اننا بحال داخلين في حرب, لا, غير هو ان خصنا دائما نبذلوا ان effort باش نحافظوا على العلاقات او سان د لا فامي ديالنا. كما ديما كنسمعوا ملي شي واحد تيبغي يتزوج كيقول لك غادي نكمل النص ديني. ايفيكتيفمون الزواج هو النصف ديال الدين, ولكن سو ني با اون اوبليغاسيون. بزاف الناس اللي كيختاروا انهم ما يتزوجوش وما عندهم لا اثم لا حتى شي حاجه, سو ني با اون اوبليغاسيون, غير هو سي ان اكومبليسمون دو سوا et de la religion, لانه ملي تلقاو لا بيرسون المناسبه اللي غادي نعيشوا معها حياتنا كلها سا نو بروكور اون بي انتيريور اللي كتعاوننا في طريقنا لله وفي لاكومبليسمون ديال الدين ديالنا. جوستومون il faut bien choisir la personne اللي غادي تكمل معها حياتك كلها, لانه كلشي كيعرف الحديث ديال الرسول صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. avant de passer les quelques exemples من بعد كيعطي ديال شنو هما المسؤوليات, غادي نركزوا على ان كلكم راع, كلشي sans exception, كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Avant d'être responsable d'autrui, أول واحد على من tu es responsable و tu es responsable على راسك, على le bien-être ديالك, على l'intelligence ديالك, على le cœur ديالك, على le corps ديالك. خصنا نكونوا مسؤولين على راسنا ونحافظوا على راسنا. Et il ne faut pas se perdre dans le mariage. خص كل واحد يحافظ على الانديفيدواليتي ديالو وعلى لا بيرسوناليتي ديالو اللي كتميزو. يوم القيامه ملي ربي غيكون كيسولك على الاعمال ديالك, ما يمكنلكش تقول له لا انا ما كنتش خايده في راسي, كنت عايشه على ود ولادي ولا على ود راجلي ولا على ود مراتي. لا, راك كنتي مسؤول حتى على راسك. دونك عافاكم, ne vous perdez pas au milieu du mariage. وباش تلقى هاد لا بيرسون خاصك تكون عارف شنو هما لي بوزوان ديالك, شنو هما لي زاتونت ديالك. bien sûr on peut pas trouver toujours la perfection, ولكن كنشوفوا الاقرب. il ne suffit pas تقول ايوا راه مسلم ولا راه مسلمه وصافي, c'est le plus important. là il faut écouter ses besoins en répondant aux principes, وماشي تشوف غير les principes et oublier tes besoins, les besoins ديالكم الاولى باش تعيش عندك, sinon vous allez vous déchirer au quotidien. je veux toucher rapidement un point اللي هو le consentement de la femme. مازال في بزاف ديال لي ريجيون عندنا هنا في المغرب سورتو مالوغوزمون لي بارون اللي كيجوجو بناتهم يمكن حتى ولادهم بسمنهم سون لوغ كونسونطمون. il faut savoir que راه هادشي حرام, راه لا ربي لا النبي ما عمرهم ما وافقوا على هادشي. وكاين واحد القصه ديال الرسول صلى الله عليه وسلم اللي كانت جات عنده واحد المراه وقالت له انه راه الاب ديالي زوجني سون مون كونسونطمون. il était prêt الرسول صلى الله عليه وسلم راه ديفورسي داك الساعه, وقالت له لا انا دابا جو سوي بيان, ولكن غير بغيت ان كلشي يعرف انه لي بارون ما خصهمش يدخلوا في الزواج ديال ولادهم, لانه سي لور بروبر شوا اي سي لور بروبر في. مي في هاد لا ريشيرش ديال الشريك المثالي il faut savoir faire un travail sur soi pour être حتى حنايا داك الشريك المثالي. الوغ اون فوا لقينا داك لا بيرسون اللي بغيناها واللي بغينا نتزوجوا بها وتزوجنا وبدات لا في ان كوبل, كيفاش اننا نحافظوا على دي سنتيمون, كيفاش اننا نحافظوا على هاد لا في ونكونوا دائما فرحانين. بون دائما سي نورمال غادي يكونوا مشاكل دو طون ان طون, سي توت افي ناتوريل, ولكن ما كيفاش نجعلوا ان مشكل صغير ما يوليش مشكل كبير, كيفاش عمرنا ما نخليو ان البروده والقنط يولي عندنا في دارنا. خاصنا première des choses, وهي تقريبا جو بوغي دير اهم وحده, هي خصنا نتعلموا نعبروا على لي سنتيمون ديالنا, عبروا على الحب ديالكم للشريك ديالكم.
وهذا الشيء الا قرينا السيره النبويه وجو بونس ان كلشي كيعرفوا النبي صلى الله عليه وسلم كان لو بلو غران اكزامبل في حسن التعامل مع الزوجات ديالو والعطف ديالو عليهم والحب ديالو ليهم. ومن بعد عاد جاو لي شيرشور لي بسيكولوج هضروا على هذا الشيء. وكاين واحد لو ليفر ديال غاري تشابمان ان بسيكولوج اللي كتبوا على لي 5 لانغ دو لامور، صافي 5 ديال الطرق اللي يمكن لك تعبر بهم على الحب. لا بروميير لانغ هي لا لانغ فيربال، c'est-à-dire tu exprimes directement ton amour. كتهضر معاك كتقول لمراتك ولا لراجلك بلي كتبغيها، ولا كدير لها ولا كدير له دي كومبليمون، ولا كتشجعو الا كان كيدير شي حاجه. لي كومبليمون لي زونكوراجمون هما احسن حاجه واخيب حاجه هو انك تحكي عليه ولا تستهزئ به ولا ما عاد تعايرو كيدير واحد الاحباط وكي فريمون كيفسد العلاقه. اون شوز تري امبورطونط هو لو مو ميرسي، تبدا تحسس داك لا بيرسون انه واخا دير شي حاجه غير صغيره راك انتبهتي لها et tu la remercies d'avoir fait cette chose et tu la remercies aussi d'être dans ta vie. كتحس هذاك الساعه بالامان معك. La deuxième langue هو le temps. Il faut passer du temps ensemble. ولكن ماشي n'importe quel temps ديال غير جالسين قدام لا تيلي ولا خارجين كتاكلوا غير كتاكلوا حتى واحد ما دايها في الاخر، لا، ما يسمى بالكواليتي تايم. c'est-à-dire غادي الا جلسنا مع بعضياتنا من بعد ما رجعنا من الخدمه نذكروا نهضروا اون بليس هاد لي ديسكوسيون هما اللي كيجعلوا ان لا بيرسون ولا لو كونجوان كيعرفك اكثر وكيعرف لي بوزوان ديالك اكثر، كيعرف لا بيرسوناليتي ديالك اكثر باش كتوالموا اكثر. essayez de faire des activités ensemble باش تخرجوا من لا روتين ساعه ساعه. كاينه واحد القصه ديال الرسول صلى الله عليه وسلم مع السيده عائشه، كانوا راجعين من الحرب وكان معاهم جيش ديال 1400 مقاتل، وقال لهم سيروا سبقوني، ودار في مراته وقال لها اتسابقينني يا عائشه. فوسط الحرب فوسط هادشي كله الى تروفي لو طون انه يدير اون اكتيفيتي مع مراته باش يحسها انها سبيسيال وانه باغي يدوز وقت زوين معاها. بغيت نهضر في هذا لو بوين على لا ديفيرونس كون بو فوار entre un couple marié et un couple non marié. بحال دابا دخلنا غير لان ريستورون غادي يمكن لك دير لا ديفيرونس، علاش؟ حيت ان كوبل نو ماري غتلقاهم واخا تياكلوا ولكن واحد كيشوف في الاخر وكيتذاكروا، لان عندهم لو بلوز امبورطون ماشي هو داك الماكله، لو بلوز امبورطون هو داك الوقت اللي كيدوزو اونصومبل، كيحاولوا يستافدوا من كل دقيقه اونصومبل. الوغ كو ملي غتشوف ان كوبل ماري غتلقى كل واحد غير تياكل وما دايهاش في الاخر، الوغ كو لي ماريي اولى لانه في الحلال ولانهم حتى هما تسناو شحال باش يتزوجوا. دونك عافاكم حافظوا على هاد لافيكسيون حتى من بعد الزواج. دائما كاين داك لو ستيريوتيب ديال من بعد الزواج ما كيبقاش الحب، ما كيبقاش الرومانتيزم. نحاولوا نقضيو على هاد لي زيدي هادو ونخليو ان الزواج يكون شي حاجه زوينه وشي حاجه رومانتيك وشي حاجه اللي فيها بزاف ديال الحنان وديال الحب. لا ترويزيام شوز هي لي كادو. الرسول صلى الله عليه وسلم قالنا تهادوا تحابوا. ملي كتجيب لو بارتنير ديالك ان كادو tu lui montres انه premièrement فكرتي فيه حتى هو ما معكش. deuxièmement tu as fait l'effort d'aller lui acheter quelque chose pour lui faire plaisir, donc باغي تفرحو. et la troisième des choses انك tu le connais assez bien باش تعرف شنو اللي كيعجبو وشنو اللي كان باغي داك الساعه باش تجيبو له. et vous n'avez pas besoin d'aller acheter quelque chose de très cher. il suffit انك تجيب شكل طاي، il suffit انك تجيب une fleur ولا un petit bouquet de fleurs parce que comme on dit c'est le geste qui compte غير باش تبين لها او تبين له انك تفكرتيه واخا هو ما معكش. لا كاتريام لونغ هي لي سيرفيس او روندر سيرفيس ا سون كونجوان. الا ما تنقصش انك دير داكشي اللي خاصك ديرو، لا، دير داكشي اللي يمكن لو كونجوان ديالك هو اللي خصو يديرو. بحال بغيتي تنقص عليه خدمه، بحال دابا الراجل من يعاون المراه في شي حاجه ديال الدار اولا غير يصوب لو لي صافا لوي فير انورميمون بليزير. ولا المراه بحال دابا تمشي تسخن لراجلها، ولا سي سي بوسيبل سي بو انها تعاونو في خدمته صافا اوسي لوي فير بليزير. وكان معروف على الرسول صلى الله عليه وسلم انه كان دائما في خدمه اهله، كان هو كيخيط الثوب ديالو، كان هو كيحلب الشات وكيوجد لهم الغدا، حيت بون شحال هادي دي فوا كانوا يمكن يتغداو ولا يتعشاو بداك الحليب. دونك هو كان كيدير ce n'était pas sa responsabilité ولكن il voulait rendre service à ses femmes باش يخفف عليهم الحمل شي شويه. et enfin la cinquième langue اللي هي le toucher. il faut montrer son affection avec des caresses ou des petits gestes. بحال دابا الا كنتي في وسط الناس
باش تبين لها ولا تبين له انا عارفك راك معايا واخا في وسط الناس كلهم ما ناسيكش تطبطب عليه ولا غير تحط يديك على كتفو. ولا بحال دابا منين الراجل كيبوس مراتو هنا في هاد البليصه بين حجبان ولا في جبهه تنقولوا ان بحال سي انسيم انك تقول لها merci انك في حياتي et ça lui fait énormément plaisir. En plus le toucher c'est un moyen de transmettre une énergie. بحال بلا كانوا جوج كيدابزوا مني شي واحد غادي يضرب الاخر غادي va lui transmettre داك لا colère ou داك la haine. Même chose avec la tendresse, quand tu touches quelqu'un tu lui transmets داك le sentiment. Donc ما يجيش عندي شي واحد يقول لي هذه الرومانسيه خاويه ولا يجي يقول لك هي اللي مسالين راسهم ولا كيقدروا يديروا هادشي. لا، حنا كنهضروا على الرسول صلى الله عليه وسلم اللي كان هز حمل كبير، الحمل ديال الامه كلها، اللي كانوا عنده مشاكل كثيره ديال الناس كلهم كان كيحلها لهم، اللي كان كيمشي في الحروب، كان واخا هكاك كيلقى وقت لعيالاتو، كيلقى وقت لهاد المحبه هادي انه يبينها لهم، لانه كان عارف الاهميه ديالها وكان كيعتبرها بحال عباده اللي غتقربوا من الله. وان بليس كيسكو فو افي ا بيردر، نتوما اكثر وحدين غادي تستافدوا لانكم غادي تخلقوا جو زوين في داركم، غادي تخلقوا ان مومون دامور اي دو بونور اللي نتوما اكثر وحدين غادي تستافدوا منه. Donc en gros, il faut savoir se montrer gentil et attentionné. داك الموده والرحمه اللي كيهضر عليها سيدي ربي في القران نطبقوها بيناتنا ونخدموا عليها باش تكون pour que chacun se sente en sécurité avec l'autre. قالناهن لباس لكم وانتم لباس لهن، وقالنا من اياته ان خلق لكم من ازواجكم ازواجا علاش لتسكنوا اليها. qu'est-ce que ça veut dire هذا اللباس وهذا السكن؟ ça veut dire la protection. واحد il protège l'akhor, واحد il couvre l'akhor مناش من bien sûr les dangers disons ديال العالم الخارجي، الا شي واحد اذاك ولا الا شي حاجه ضراتك كتحس دائما ان معك شي واحد اللي واقف معاك واللي غادي يدافع عليك en cas de besoin. mais aussi من غير العالم الخارجي غادي يحميك من راسك، من الشهوات ديالك، من الافكار الخايبه اللي يمكن تجيك، من لي فيبليس ديالك. il fait que tu deviennes une personne meilleure. وهادشي كيديني لان بوين très important اللي هو le fait de ressortir le meilleur de votre conjoint. il faut faire en sorte de l'aider à s'épanouir, à réaliser le maximum de ses compétences et de ses potentialités. لانه كاين واحد الايه اللي sûrement كنا كنعرفوها واللي دائما كنفسروها واحد التفسير بسيط وسهل، هي لا يكلف الله نفسا الا وسعها. هي باينه بسيطه وكنطبقوها على راسنا فاسيلمون، ولكن essayons de l'appliquer au couple. Alors لا يكلف الله نفسا الا وسعها ça veut dire que Dieu ne va pas te faire porter ce que tu ne peux pas porter. ولكن ce que tu peux porter il faut le porter, n'est-ce pas؟ داكشي اللي يمكن لك تهز خاصك تهزو. دونك ما خصناش حنا نكونوا لو كونجوان ديالنا داك لا بيرسون qui va l'empêcher de porter ce qu'il peut porter, la personne qui va le bloquer, lui créer des obstacles ou l'empêcher de réaliser toutes ses capacités. بالعكس، لانه من يوم القيامه غيسولوا الله واش درتي داكشي كله اللي كان يمكن لك دير. شكون اللي غيكون مسؤول داك الساعه؟ غيكون داك لو كونجوان اللي ما خلاش هو اللي غادي يتحمل داك المسؤوليه وداك العبء. دونك عافاكم نكونوا العكس، حنا نسهلوها على لي كونجوان ديالنا وحنا اللي نفتحوا لهم الطريق ونشجعوهم ونعاونوهم. دونك لو ديرني بوين، اكسكوزي موا الا بدات لانشير لا فيديو حيت بديت تحت كلام، بغيت نهضر على لي سيتوياسيون دو كونفلي ولا لي سيتوياسيون ديفيسيل كيما كانوا. الوغ الله يحفظ الا وقع شي مشكل il faut tout d'abord essayer de contrôler sa colère. ما نتعصبوش، حتى الا كنا اون بيرسون ان بو نيرفوز وكنتعصبوا دغيا il faut apprendre à contrôler cette colère et ça se travaille. donc une fois يتطرح المشكل نحاولوا نجلسوا، حنا ناس متحضرين، نجلسوا ونذاكروا ونحاولوا نقلبوا على حل sans élever la voix. c'est très important. on essaie de trouver un compromis. كل واحد يتنازل شي شويه. d'ailleurs c'est ça le principe ديال لا في ان كوبل، وكل واحد كيتنازل شي شويه باش دائما اون غارد لا بي في دارنا. دونك كل واحد يتنازل و اون ايسي دو تروفي ان كومبرومي، شي حاجه اللي كترضي الطرفين. وإلا كان شي واحد غلط في الحق ديال الاخر et ça aussi c'est très important، عافاكم apprenez à vous excuser, à dire pardon. ما فيها حتى شي حاجه ça ne vous rend pas vulnérable ou la faible, au contraire ça montre que vous êtes assez fort pour pouvoir reconnaître vos erreurs. عافاكم ديت pardon هي تقريبا الحل المشاكل كلها، و حتى الا كانت لوتر بيرسون معصبه ولا شي حاجه ça va la calmer.
Et enfin, il faut toujours essayer de se remettre en question. دايما نشوفوا شنو يمكننا نحسنوا في راسنا اللي يجعل اننا دايما نعيشوا فرحانين ولو كونجوان ديالنا يبغينا اكثر ونكونوا حنا اون بيرسون ميور. فوالا من بعد هادشي كيجيو الوليدات وهادشي اللي غادي نهضروا عليه في لا بروشين فيديو اللي نتمنى نشوفكم فيها. عافاكم الى عجبتكم هاد لا فيديو ابونيفو سي vous ne l'êtes pas encore وعافاكم ما تنساوش لا بتيت كلوش وديروا لي ان جيم ça m'aide énormément. نتمنى نشوفكم في لا بروشين فيديو. خليتكم في رحمة الله.